السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ورشة ابو تحسين التميمي الهندسية جت لنا سيارة تصرف بنزين، هاي بلكاتها وارد خليجي. بس صير على الرقم حتى نصورها. سد الرقم جعفر حيدر. هاي الفيت مالها فتحناه. هاي السيارة وارد خليجي 1800 ماكينتها 2000. شوف شنو طلع بيها، باوع تعديلها عبوة وراجع مال وارد امريكي. تعال حيدر اعطيني ضغط، شوف الراجع مالها ايش قد. شوف الراجع مالها ايش قد يضغط، ايش قد يلا يفتح 80 70 70 يلا يفتح. هسه راح نوقفها ونشدها راجع مال خليجي وشوفها. ورا ما بدلنا هذا الراجع ماله هسه، هذا 70 اللي يقرا عندنا. هسه راح نشيك، حطينا له مال خليجي. شوفه، شوف ايش قد يقرا 45 50. شوفه روح مو حيدر، ذاك يقرا 70 فوق 70. بس انتبهوا لا الاعطال، انتبهوا للفيت بوم دائما، انتبهوا ذا خليجي وذا امريكي يصير ضغط. رجاء انتباه اصحاب الورش جميعا يعني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.